يقول مشاكلي أحيان تشبه موتري من حالها تنحل لكلتها مطر. يقول شاعر وأحب أبو العلا والبحتري ولا جيد أنا فن الرواية والخطب ماني بقصاد لا فكر يحتري بيت يجي من عقب ما البيت انشطب أم طرقيني يا الهبايب واعتري صدر لها بناره ما خلت بها حطب ولا استديري واستخيري واختري وجه على ذكر أمها البارحة خطب ناقف مواقف النخل لو نعتري واللي اتساقطنا نجي مثل الرطب ومشاكلي أحيان تشبه موتري من حالها تنحل لكلتها مطر.